مرحبا، كيفكن؟ اليوم رح نعمل الفريكة، وصفة الفريكة، بس رح نعملها بوعاء واحد لحتى تكون سريعة وسهلة وطيبة بنفس الوقت. بلشت بإني حطيت مكعب كبير من الزبدة، زدت عليه كاسة من الفريكة لأنه أنا عيلتي صغيرة، فيكن تزيدوا الكميات حسب حجم الطبخة تبعكن. الفريكة بدها تقلعي لوقت كبير وبدها كمية منيحة من الزبدة، لهيك تأكدوا انكم تزيدوا من الزبدة وقت انكم تزيدوا من كمية الفريكة. بس تقلت منيح قمت على صحن تاني، وبنفس الوعاء ضفت زيت وضفت عليه صدور الدجاج. ما كان عندي دجاج يعني بعظم، لهيك اليوم استخدمت الصدورة. ضفت عليهم البصل وورقة الغار وشوية بهارات خشنة من القرفة والهيل والفلفل، وقليتهم كلياتهم سوا لحد ما حمر شوي عندي الدجاج. ضفت عليهم الملح والفلفل كمان وشوي من البهارات السبعة. بعد هيك ضفت عليها بازيلا مفرزة عندي إياها. هاي الإضافة كتير طيبة مع الفريكة، أنا بحبها كتير. كمان قليتهم كلياتهم سوا لحتى تاخد من البهارات. وبعد ما اتأكدت إنه الدجاج كلياته استوى، ضفت عليها المي. بعد هيك حاولت قيم البهارات الخشنة يعني قدر الإمكان، وضفت الفريكة اللي قليتها قبل شوي. هون كانت الطبخة استوت، سكبتها بصحن التقديم. كانت طيبة كتير بس بتاخد وقت كتير بالاستواء. هي كانت فريكة فلسطينية نوعها. وبس جربوها وخبروني رأيكم. صحتين.